اليوم كبيدات كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وتكونوا دوزتوا هاد لا سيمين هادي بخير وعلى خير. جبت لكم فيديو جديد اليوم في القناه ديالي اللي هو فيديو الثاني ديالي في القناه جديده اللي ما كنتمنى انكم تبخلوش عليا باللايك واشتراك في القناه ديالي ولي كومونتير زوينين ديالكم. وراني توحشتكم بزاف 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 صراحه. كما عودتكم البنات في القناه القديمه ديالي كيف ما غادي نعاودكم ان شاء الله في القناه الجديده ديالي، وهي انني نبارطاجي معكم كاع لي كوموند اللي كنتقدم شركه اوريفلام او اي حاجه شريتها انا ماشي بلاصه كنبارطاجيها معكم وكنقول لكم الراي ديالي الصريح فيها، واش زوينه اولا ما زويناش وها علاش شريتها وعلاش علاش ما غاديش نعاود نشري الحاجه. المهم باش ما نطولش عليكم البنات، لا كوموند ديالي من اوريفلام توصلت بها اليوم البنات، ولا كوموند موالفه انا كندوزها في الاول ديال الشهر مي هذا الشهر هذا حاولت اني نخليها حتى يكون شي برومو اللي زوين وعاد ندوزها. وصراحه هاد البرومو اللي دوزت فيها لا كوموند هذه غزال بزاف بزاف بزاف. المهم بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوا لا فيديو ديالي غادي نوريكم كاع لا كوموند. اول حاجه كتوصل بلا كوموند كتكون مع هاد الورقه هذه، هي ورقه ديال النقاط. ثاني حاجه البنات كتوصلوا بها مع لا كوموند ديالنا هي لا فاكتور. لا فاكتور كيكون فيها كاع لي برودوي اللي عندنا اللي توصلنا بهم الاثمنه ديالهم، يعني كلشي كيكون فيها. اول برومو البنات غادي نبدا لكم به اللي هو برومو خطير بزاف بزاف اللي هو ديال انيغما. خديت 3 انيغما جاتني في لا كوموند ديالي من عند 3 الكليانات، 3 ديال لي بارفان انيغما اللي هما هادو. صراحه هاد الانيغما هادي فيها اوفر ديال 50%. الا دوزتي كوموند ديال 200 درهم في الكاتالوج كتقدري تستافدي من انيغما غير ب 139 درهم فقط. وخلاص هاد لا كوموند هذا كامل البنات اوريفلام دارت لينا السيمانه اللي فاتت واحد العرض اللي زوين اللي هو الا دوزتي لا كوموند في هاد لا جورني هادي غادي تستافدي من خصم ديال 50% على جميع لي برودوي اللي كاين في الكاتالوج. كيفاش هذا الخصم هذا؟ وهو الا كنتي انتي مثلا واحد العرض دايرين فيه 60% في الكاتالوج راه هذاك فيه 60%، اما الا كان شي عرض فيه 40% راه اوريفلام غادي تاخدي تستافدي من 50% في هذاك العرض ديال هذاك البرودوي. غنبقاو البنات في لي بارفان. عندي لوف بوشن سكري، صراحه ريحتها واعره بالنسبه للبنات اللي تيبغيو العطر ما يكونش قاصح وخفيف تقدروا تستعملوه. هاد البارفان هادي صراحه انا بالنسبه لي هادي زوينه بزاف، كنفضل انا هاد اللوف بوشن هادي حيت خفيفه. انا من بين الناس اللي هز عليا الروايح كيكونوا خفاف. من بين الروايح اللي خديتهم في هذا العرض هذا كاينه سيناتور اولا عطور سيناتور. خديت عندي جوج على حسب الكليه اللي عندي جوج ديال الناس اللي طلبوا لي سيناتور. هذا العطر هذا البنات راه ديال الاولاد ماشي البنات سيناتور. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فكره على سيناتور فهاد الشهر هذا راه داير لا غير 169 درهم فقط. بالنسبه للوف بوشن حتى هي البنات 169 درهم. بالنسبه للناس اللي يبغيو يتسجلوا في اوريفلام ما عليكم غتواصلوا معايا عبر الرقم ديالي، خليوا لي ميساج في الواتساب انا نجاوبكم عليه ان شاء الله. بالنسبه للبنات اللي ما كنجاوبهمش في الواتساب كنتعطل عليهم كيتقلقوا، كاين اللي كتبلوكيني كاين اللي كتدخل تعايرني هادشي كامل كيوقع. كنقول لكم البنات غير صبروا، راه ممكن لا فيديو كيشوفوا 20 وحده في النهار اولا 30 وحده في النهار. حنا عندنا شغلنا عندنا قرايتنا عندنا الخدمه ديال الدار عندنا كنصور فيديوهات بزاف د الحوايج، يعني نقدر ما نجاوبكش ديري لي اختك اولا صاحبتك ما جاوباتكش على الميساج حيت ما سالاتش، هو مجرد ما غادي نشوفوا اكيد ما غاديش نبخل عليك وغادي نجاوبك باذن الله. انا كنحاول البنات الماكسيموم اني نجاوب على لي ميساج اللي كيوصلوني في الواتساب حيت الواتساب ديالي ديال الخدمه كنحاول الماكسيموم اني نجاوب على لي ميساج ونعطي الخاطر لهنا ولهنا والله يقدرني اني نجاوب كلشي باذن الله. بالنسبه هذا تندركار حتى هو فيه بروموسيون بروموسيون اللي زوين بزاف كيبقى غير ب 25 درهم في الكتالوج، حتى هو فيه واحد العرض اللي زوين.
دركا البنات عنده بزاف ديال الفوائد. انا دائما كنسميه صغيور او مطور حيت عنده بزاف. بالنسبه لي انا هذا هو احسن مرطب، راه فيه بزاف النكهات. بالنسبه راه كيختلفوا البنات غير في النكهات فقط. دابا غادي ندوزو لي فون دو طون. انا الفون دو طون عندي جورداني. بالنسبه غير للسلعه كثيره، هذاك الشيء علاش تكمش لومبالاج. مي حنا المهم عندنا هو شنو كاين داخل لومبالاج، ماشي هو لومبالاج اللي هو الفون دو طون ديالنا. بالنسبه لهذا الفون دو طون هذا البنات ميتا هذا الميتا زوين بزاف. الفائده ديال هذا الفون دو طون هذا هو انه كيتحول من سائل للبودر. كيفاش كديريه على لابو ديالك كيكون سائل، كتطابيه على وجهك بالبونجه ديالك ولا البانسو ولا شوفي نتوما شنو باش كديري اولا بيدك، ولكن من بعد كيولي ناشف لك على الوجه، ماشي ماط، وانما كيولي فيه بحال انك دايره البودر. يعني فيه جوج فواحد، فيه فون دو طون فيه البودر. يعني بالنسبه للناس اللي كيديروا ضروري البودر خذوا غير هذا وتهناو من البودر، حيت صراحه زوين هذا الفون دو طون هذا. الثمن ديالو وقيله حتى هو 100، هذا 129 على ما اظن 129. انا في المونتاج غادي نتاكد من البخي، الا كان 129 هذيك ما كانش غنكتب لكم الثمن ديالو الاصلي. بما اننا دزنا الفون دو طون جورداني، كاين عندنا واحد الحاجه اللي اساسيه في المكياج ديالنا اللي هي البرايمر. بزاف الناس ولاو كيستعملوا البرايمر، وانا من بين الناس اللي كنستعمل البرايمر بزاف بزاف بزاف، حيت عندي لي بوفر مفتوحين. يعني ضروري خاصني البرايمر باش يتسدوا، باش الا درت الفون دو طون يبان البشره ديالي زوينه ونقيه. اوريفلام درت لنا هاد المره البرايمر درتو لنا في جورداني، لا مارك جورداني. الثمن ديالو حتى هو 129 درهم فقط البنات. يعني واحد الثمن اللي زوين بزاف بزاف. انا دوزت في هذا النهار اللي كاين واحد العرض اللي غزال بزاف، وخديت هادشي كامل بتخفيض ديال 50% من الكتالوج ديالي. كاين البنات باقي لي الناس بزاف ديال لي زارتيكل هنايا اولا لي برودوي اللي غادي نبارطاجي معكم. ما تمشيوش، خليكم معايا. ثاني عرض اللي كاين في الكتالوج اللي هو من مجموعه اوبتيمال. هاد المجموعه هذه البنات زوينه بزاف، كنصح كاع البنات فيها. اي بنت عندها مشكل في البشره ديالها كنصحكم بها، حتى ولو ما عندكش مشكل في البشره ديالك كنصحك كنهطح لي كنصحك بهذا المنتوج هذا ديال اوبتيماس. كنصحك بلا غامط اوبتيماس العنايه بالبشره. صراحه واحد المجموعات اللي خطيرين بزاف بزاف بزاف، غيليقوا لكم غير كل وحده تاخذ على حساب لابو ديالها شنو هي. كاينين بزاف لي غام، كاينين ديال البشره حساسه، البشره المختلطه، البشره الجافه، البشره الدهنيه. يعني كل وحده تاخذ على حساب البشره ديالها، ماشي تاخذي البرودوي غير حيت شتي عند صاحبتك. هذه هي المجموعه ديال اوبتيماس البنات. بالنسبه للكليانات ديالي انا خداو غير هاد الغسول اولا المنظف ديال البشره، خداو الثمن ديالو كاين في الكتالوج ب 59 درهم البرودوي، وانا استفدت منه بواحد العرض اللي راه زوين بزاف بزاف. كاين ارتيكل اخر اللي هو شاور جيل اولا جيل الاستحمام اولا جيل دوش كيف معروف كنقولوا ليه التسميات كاملين، من مجموعه اسونسيال. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم ديك الريحه الكيوت ديال البيبي كنصحكم. انا قربتكم من الريحه ديال الاسونسيال، صراحه كتحسي بواحد الريحه بحال ديال الوليدات الصغار كاينه في هذه المجموعه هذه. كنا عارفين هذه المجموعه هذه البنات غنيه بالفيتامين او والبي 3. صراحه مجموعه اللي زوينه بزاف. اسونسيال معروفه بالتبييض، يعني راه فيها مجموعه كامله من اسونسيال كاينه في الكتالوج. حتى هو فيه واحد العرض ما عقلتش على الثمن ديالو، تنخليه لكم البنات في المونتاج. كاين عرض اخر في هاد الماسكارا هذه البنات، بيغ لاش ماسكارا. صراحه زوينه بالنسبه للناس اللي كيبغيو شيتات الماسكارا كتكون غليظه وصغيره. هذه كتعطي الفوليوم بزاف البنات، صراحه كتعطي واحد الفوليوم بزاف وكتعطي الكثافه الشفران ديالكم. هنا طلبوهم لي جوج ديال السيدات. هنا البنات
انا هاد الشهر هذا صراحه ما خديت والو، باقا ما خديت حتى شي حاجه من الكتالوج ليا، حيت كان لا كوموند كله الناس زربانين على السلعه ديالهم، وانا دوزت لا كوموند معطله. هذا علاش اضطريت اني نجيب غير الكليان السلعه ديالهم، وانا حتى ندوز كوموند ان شاء الله. كاين عرض اخر البنات في هذا الايلاينر، كاين فيه جوج الوان، كاين فيه المارو وكاين فيه النوار. بالنسبه للكليانه ديالي طلبات لي المارون كما كتشوفوا هنايا، صراحه زوين بزاف وراه ما كينشفش. بالنسبه للناس اللي تيخافوا من هاد الايلاينر اللي كيكون كينشف، بالنسبه لهادو ديال اوريفلام صراحه ما كينشفوش دغيا، صراحه كيبقى مده طويله بزاف. كاينه عندي صباغه حتى هي في لا كوموند ديالي، ما عرفتش يبان لكم اللون ديال سميتها من هنا، سميتها التيمات جيل نيل بوليش. صراحه صباغه اللي زوينه بزاف، راه ديجا انا بارطاجيهم معكم وغادي نعاود نبارطاجيهم معكم في هذه القناه هذه حتى نتوما باش تستافدوا من المعرفه ديال هاد الصبايغ هادو. المهم انا الحاجه اللي لاحظت في هاد الصبايغ هادو وهما انا الشيسه ديالهم عريضه، كضربوا ضربه وحده كتمشي تابعك الصباغه، ما كتحتاجيش دوزي لا دوزيام كوش. ولو تغسلي البنات الماعن تغسلي بجافير بسانيكروا باش ما غسلتي الماعن اولا جفيتي اولا شقيتي ما كتحيدش لك الصباغه، ماشي من داك الصبايغ اللي دغيا كيتقشروا لي. هادو هو لافونتاج ديال هاد الصبايغ هادو. وانا من بين الناس اللي ما تنحمش ندوز هاد الفاس هادي وعاد ندوز هاد الفاس، كنبغي ماشي وحده كندوز بها الصباغه ديالي. وهاد الصباغات البنات صراحه خطيرين كلهم ديال اوريفلام بدون ذكر اي ماركه، كاينه ديوان كاينه جورداني كاينه اون كولور، كلهم زوينين. هنا البنات غنكون ساليت لا كوموند ديالي كيف ما كتشوفوا الساشيه ديالي خوات. و اول كادو غادي نربح في هاد لا كوموند هادي، مجرد ما كدوزي كوموند الله يجعلك دوزي غير هذا بوحدو. شوف لا كوموند كتاخدي معاه ارتيكل فابور، وانا خديت هاد الارتيكل هذا اللي هو طراساج ديال الفم البنات، وتقدروا حتى تعكروا به. لما لا، انا بالنسبه لي ما كنديرش طراساج عاد كندير الغوجاليف، كندوزو هو نيشان في فمي وتعطي واحد اللون اللي راه زوين بزاف، حتى هو من مجموعه ديال الديوان. هذا صيفطوه لي حيت دوزت كوموند في اوريفلام، صيفطوه لي غراتوي. هذا اول كادو. لا دوزيام كادو البنات خدمت عليه الشهر اللي فات، اللي وهو قالتنا اوريفلام الا سجلتي معاك جوج ديال البنات تقدروا تربحوا الصاك. وانا البنات سجلت معايا الشهر اللي فات جوج البنات وقدرت ناخذ هاد الصاك هذا. صراحه حقرته في الفلاير اللي كانوا حطوا لينا، مي صراحه واعر بزاف بزاف بزاف، وحتى نتوما غادي تشاطروني الامر. شوفوا كيفاش داير، الجلد واعر او الكوير او ما عرف كوير هذا خطير بزاف البنات. انا نخشي في هاد البوشيط هادي ديالي، غنديرها وسط هاد الصاك وتشوفوا كيفاش كيتهز الى عمر كيولي خطير بزاف بزاف بزاف. صراحه عجبني بزاف بزاف. وللاسف الشهر اللي فات انا ما خدمتش بزاف، راه كيف نقول لكم دائما اوريفلام كل ما خدمتي كل ما انتي اللي تربحي بزاف. انا الشهر اللي فات البنات ما خدمتش بزاف صراحه، ما كانش عندي الوقت، كان عندي بزاف ديال المسؤوليات، ما خدمتش بزاف يعني ما سجلتش معايا الناس بزاف. وقدرت تربح غير هاد الحقيبه هادي اللي كتقدري تهزيها على هاد الشكل هذا، صراحه راه زوينه بزاف. وتقدري البنات تحيدوا لها هاد بالنسبه للناس اللي كيبغيو هاد السميطاج كيكون قصار تقدري تستعمليها على هاد الفاس هذا اولا تهزيها في اليد ديالك. صراحه واحد البوشيط اللي راها غزاله بزاف. انا فرحانه انني ربحت هاد الصاك هذا، وكون رجع بيا الزمان لور كون خدمت الشهر اللي فات بزاف بزاف وكنت نستافد من كادوات اخرين للاسف، ولكن حتى هذا خير وبركه. هذا ثاني كادو. ثالث كادو البنات هذا الشهر هذا اوريفلام دارت لنا واحد لوبجيكتيف، قالت لينا الا دوزتي كوموند ديال 125 نقطه او 100 نقطه اللي كنتي الا كنتي مسيده يلاه تسجلتي هذا الشهر خاصك دوزي كوموند ديال 125 نقطه. كنتي سيده مسجله شحال هذه خاصك دوزي كوموند ديال 100 نقطه باش تقدري تستافدي من هاد المقله هذه اولا
هاد الجميله هادي ديال لي فخيت اللي دايره الثمن اللي دايرينها لينا، تاخديها ب 49 درهم. يعني واحد الثمن اللي راه باطل كتاخديها الا دوزتي كوموند فيه 125 اولا 100 نقطه، راكي كتاخديها باطل ب 49 درهم. واحد الثمن اللي باطل صراحه، ما تقدريش تلقاها حتى في البار ديال دوتشمان ديال المانيا البنات، وفيها لا غارونتي تقدري تبدليها، وراهم ثقال وراهم انوكس البنات وثقالين صراحه. انا عجبوني ثقال بزاف بزاف. كتاخدي فيها هاد الشبيكه هادي. وبالنسبه للكاسرونه ها هي الليد ديالها البنات، كتركب بحال هكا ديال لي فخيل، صراحه واعره بزاف. هذا ثالث كادو. رابع كادو اللي ربح هذا الشهر هذا كتنا اوريفلام. الا دوزتي كوموند ديال 150 نقطه، كنتي سيده مسجله قديم اولا جديد، كدوزي كوموند ديال 150 نقطه، كتاخدي هذه وزائد هاد جوج ديال كاسرونات هادي اللي حتى هما ديال انوكس ودوتشمان ديال المانيا، كتاخديهم البنات وفيهم حتى هما لا كارونتي. كتاخدي كلشي هاد الانصومبل كامل، كتاخديها البنات غير ب 19 درهم فقط. كتاخدي غنحل لكم هاد الكاسرونه، كتاخدي هاد الكاسرونه شوف ثقيله البنات صراحه، ولا كاليتي ديالها واعر. هاي اللويده ديالها البنات كتركبيها، وكتاخدي كاسرونه الصغيره ديالها، كاينه هادي وكاينه هادي وعاد كاينه هادي البنات ديال لي فخيت، كتاخديهم كاملين بواحد الثمن اللي ولا في الخيال ولا ما كاينش في الشركه اخرى، اللي هو 19 درهم فقط. يعني واحد الثمن اللي ما يدخلش لك لدماغك. هادشي كامل كاين مع اوريفلام، وهذا هما الكادوات البنات اللي ربحت في اوريفلام. وهذه هي لا كوموند اللي جبت انا الكليانات ديالي. نتلاقاو ان شاء الله في كوموند جديد في شهر جديد ان شاء الله مع شركه اوريفلام، ونوريكم كاع العروض اللي كدير. داكشي خطير بزاف. بالنسبه للبنات اللي بغيتو تسجلوا في اوريفلام، ما عليكم غير تواصلوا معايا عبر الرقم ديالي اللي كيبان لكم اسفل لا فيديو. تنساونيش من لي لايك او لي كومونتير واشتراك باش يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاج باش تكبر العائله ديالنا باذن الله. بسلامه.